Alors, on continue aujourd'hui avec la deuxième expérience des besoins nutritifs de la plante verte ou bien des végétaux verts. Alors, غادي نشوفوا الحصة الماضية ولا الفيديو السابق شفنا بأن النبتة تحتاج أولا إلى الماء. Alors, le premier besoin nutritif de la plante, c'est l'eau, essentiellement. Alors, on va découvrir quels sont les autres besoins nutritifs de la plante verte. يعني شنو هما الاحتياجات الغذائيه الاخرى ديال النبته الخضراء. الوغ هنا غادي نشدو 4 ديال النباتات درناهم في دي توب، داكوغ، درناهم في انابيب زجاجيه، وغادي نشدو كل نبته. دونك النبته غادي نشدو الجزء ديال الجذور ديالها، فوالا لي راسين، وهما اللي غادي نديروهم. الوغ كاين دو بارتي في لي راسين، كاينه لا زون بيليفير يعني اللي فيها الزغب اللي قلنا في التجربه الماضيه، وكاينه اون بارتي كي نو كونتين با دو بوال، ما فيهاش الزغب، داكوغ. دونك كاينه لا زون بيليفير اللي فيها الزغب، وكاينه لا زون كي نو كونتين با دو بوال. الوغ بيان سور هنايا سو سون لي فeuilles. Donc une plante en général, elle contient quoi? Elle contient des feuilles, elle contient des racines, يعني الجذور. Elle contient une tige. C'est quoi la tige? C'est ساق، d'accord. Très bien. Alors غادي نشدو النبتة الأولى. أشنو غادي نديرو لها؟ غادي نديرو لها ديك المنطقة المزغبة من الجذور، غادي نحطوها في الماء. On va la mettre dans l'eau. وغادي نستعملو كذلك واحد لاكوش وبيا واحد الطبقه ديال الزيت. كل مره شنو غادي نديرو في هذيك الطبقه ديال الزيت؟ اذا هنايا درنا المنطقه المزغبه درناها في الماء، والمنطقه ديال الزيت جات فيها داك المنطقه او الجزء غير المزغب من الجذور. فلاحظنا بان النبته ولا جون بلانت elle fait sa croissance d'une manière très normale، دارت النمو ديالها بشكل عادي. الوغ دابا غادي نمشيو لو توب بي. الوغ لو توب بي اشنو غادي نديرو؟ غادي نشدو هاد المنطقه المزغبه، ما غاديش نديروها في الماء ولكن غادي نديروها في الطبقه ديال الزيت. يعني هاد النبته هادي ما قادراش تاخذ الماء، لان الجذور ديالها المنطقه المزغبه ديال الجذور ديالها كاينين في الزيت. اذا شنو كنلاحظوا بالنسبه لهاد النبته؟ لو فليتريسمون اولا الذبول ديال النبته، اليس كذلك؟ الوغ النبته دبلت دون لو توب بي. دابا نمشيو لو توب سي. اشنو غادي نديرو؟ غادي ناخذوا اون بلانت ولكن داك الجذر ديالها ولا الجذور ديالها ملتويه، ولكن واخا ملتويه غادي نديرو نحاولوا اننا نشدوا المنطقه المزغبه ونديروها في الماء، والمنطقه غير المزغبه تكون دون لويل، داخل الزيت. الويل هو الزيت. Alors qu'est-ce qu'on va observer? On va observer une croissance normale chez la plante. نمو عادي عند النبته. وغادي نشوفوا عاوتاني dans le tube D. Qu'est-ce qu'on va faire? Alors ce qu'on va faire c'est que غادي نشدو عاوتاني une plante اللي عندها جذور ملتويه، وغادي نديرو هاد المنطقه المزغبه on va la placer dans l'huile. غادي نديروها في طبقه الزيت. يعني النبته شنو كنلاحظوا فيها؟ ان فليتريسمون encore une fois. غادي نلاحظوا الذبول. الوغ الذبول هو لو فليتريسمون. نكتبها لكم هنايا، فليتريسمون. فليتريسمون يعني الذبول. الوغ هنايا لو فليتريسمون ملي كتدبل النبته كنقولوا ان فليتريسمون. ملي كتكون النبته عاديه دارت اون كرواسونس نورمال. هنايا عندنا اون كرواسونس نورمال. اذا غادي نمشيو نتاملوا واحد شويه هاد التجربه. شنو هي الحالتان اللي كانت فيهم النبته عاديه، اللي دارت فيهم نمو عادي اولا توفقت في انها تنمو بشكل عادي؟ هي منين حطينا لا زون بيليفير، يعني منين شدينا هاد المنطقه اللي فيها الزغب وحطيناه دون لو باردون، اون لا بلاسي دون لو. اذا ملي كتكون هاد المنطقه المزغبه داخل الماء كنلاحظوا بان النبته تنمو بشكل عادي. تيلي لو كا دون لو توب ا اي لو توب سي. دونك هنايا كاين نمو عادي. ماتنون قتاش ما لاحظنا بان لا كرواسونس اي ني با نورمال شي لا بلانت دون لو توب بي اس اي دي؟ الوغ شنو الحاجه اللي كتختلف عند هاد جوج النبتتين؟
على هاد النبتتين. شنو هما الظروف اللي اختلفت ديال التجربة؟ بكل بساطة هاد la plante dans le tube B et D, on a placé les racines, précisément la zone pilifère, on l'a pas placé dans l'eau mais on l'a placé dans l'huile. فعوض ما نديرو هاد لا زون بيليفير اللي فيها الزغب الامتصاص في الماء في الطبقة د الماء درناها في الطبقة ديال الزيت، وبالتالي النبتة لم تنمو جيدا ودبلت لو فليتريسمون. داكوغ، اذا شنو هو الاستنتاج اللي غادي نقدروا نخرجوا به من هاد التجربه؟ هاد التجربه كتبين لنا بان شنو هي المنطقه بالضبط في الجذور اللي كتمتص الماء. حنا كنعرفوا بان الجذور هما اللي كيمتصوا الماء عند النبته، ولكن المعلومه الجديده اللي غادي نتعلموها هي انه بالضبط في الجذور المنطقه المزغبه، يعني اللي فيها زغب الامتصاص. وشكون اللي كيدير هذا الامتصاص؟ راه باين بالاسم ديالو، هو زغب الامتصاص، لي بوال ابسوربون. لي بوال ابسوربون هما اللي كيديروا لينا لابسوربسيون، يعني امتصاص الماء من طرف النبته.